عراقي خروف، ما لحم عراقي خروف. Sheep. ما Yeah. Yes، يعني مو مال مياو هو هو. عراق جميل. Yeah، جميلة. جميل. سنة noche مع الصيني في العراق، البلد الجميل الحضاري الصيني. نعم، الصينيين جميل. كل يحب والتقدير لكم. لا شنو لش. Yes. لحم كباب. لحم عندنا كباب. اللحم احنا عندنا عراقي، بس اوصلكم هاي الصوره، اوصل لهم الصورة بان اللحم عندنا عراقي ذبح، ما عندنا عقارب وحياه. تعال تعال، هذا شنو؟ وانا شلون؟ تعال، هاي اللحم، لحم هذا اللحم احنا هذا عراقي خروف، ما لحم عراقي خروف. Sheep. ما Yeah. Yes، يعني مو مال مياو هو هو، اللحم مال ما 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 ما. ما. شكرا جزيلا. شكرا. لك بالبرنامج، شكرا لكم، شكرا جزيلا، شكرا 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 على الحضور. بدنا مصورنا، شكرا على الحضور الجميل.